وصفتنا اليوم خطيرة، معجنات طبعا بالدجاج، بس السر فيها الصينية اللي أنا حطيتها فيها. طبعا حطيت cubes دجاج، قطع دجاج صغيرة، حطيت عليها البهارات، بابريكا، فلفل أسود، بهارات مشكلة، قلبت معاهم بصل وتومة. بتقدر تقلبوا البصل والتومة لحال، بس أنا حطيتهم بنفس المقلة أسرع. بعدين بعد ما قلبت البصل والتومة خلطتهم مع بعض، ضفت عليهم بصل أخضر، فلفلة ملونة، وبتقدروا تضيفوا بعد ما هدول يستووا نص كوب كريمة ومعلقتين كبار جبنة كاسات، بيطلع كتير زاكي، بس أنا أولادي ما بدهم. ضربت العجينة بوكس وجبت هيو القالب، رشيته زي ما انتم شايفين، حشيت الدجاج جوا العجين وحطيتهم بالقالب وخليتهم يخمروا حتى ياخدوا شكل القالب. خبزتهم على 180 ودهنت الوجه بشوية أوريجانو، ريحان، وخطيرة. وهي الحشوة من جوا، وإذا كانت فيها كريمة بتطلع أحلى.